مرحبا بكم مزران نخ توالى تيضني يتسدي تيضني في ونزور مقران أمتان نزور مقرن محمد البنسير النيغ إمقر دزاويت الجامع ناي داود وردي دوس ملال تزاويت شوتا سديت لي زوار ربما غلط غيس الزاويت ندوس ملال وهو إما قارد الزاوية ناي داود الجامع ناي داود غي حاحان تدعو ديستا الشريف تان اللي يسيلان شكون بنسير إيقا يا البوهالي ما كان إيقا البوهالي وإيقا زاهد إيقا بنادم اللي غوري اللي الطمع إنا يطفى إيقا وين ربي إيدانس تيخرادنس كانت ربي نيغ إما قارد الجامع ناي داود غيلا سيدي محمد شنا وقول جامع ناي داود نتاس ولي كان مقدم نزاوية سيدي سعيد عبد النعيم من بعد نيغ غينا غي لمد أمزاب غينا غي لمد يميس الرباب ولا لوطار شكو البنسير يمسن سقوز يمسن كله يمسن أرتنيكات ريكات لوطار ريكات الرباب ريكات تاكنزان غدالون ريكات رصود العواد ريكات الناقوس اللي اختار يرزي الركز ريت الركز النيغ يوفان سيدي محمد شنا يمونديد سيدي محمد شنا تباه يسلم دنا اللي يسلم ديويس سيدي محمد شنا كاتبه باش مولاي الحسين شنا اللي ومتانا نقول لي ولا ربي تملا ربي كله فلاسن اشكو موت نقول له باباس مولاي الحسين شنا اللي قاين الرباب الرايش ومتان الرايش بالك يسار تملا ربي فلاسن كله اني غالب نسير غيدا غي المد الرباب دلو يمسن الرباب دلوطار إميكيري المدينة جامع الفنا غينا غدا غيتمكن غيميكير الحاج محمد أموراك يخدم مولاي علي مولاي علي كو بن يعقوب وماس مولاي الحسن كو بن يعقوب اللي سجل أيورا يا يوري ربيت يا يورا مزوقاني قنوان نيغوي كانيت بن يعقوب كاع محضر نساسبو اشكو محمد الحسن ساسبو اي تسخر الموسيقى 55 اللي العسكر ازوان 55 نسبنت الجول يلبو شنو باش دي سلماد مدن ارتتنسى بني مولاي علي اشكو معنا مولاي علي كاع محضر نساسبو نتانا امود افلاس الربيعات اللي غيموت ني غيدا غنيو فول بنسير الربيعه اني ميكر نقيس عقو زاني الملح ماذا نتاع يميكر نقيس الروايس كلهم توقتنا الروايس اشكون جليس بدات الروايس ورجو دارسن تلا يا تريبوت نغد الربيعات إيكان ترسميت تلا بدا دارسن بدا كا تقان ركا بدا تقان يفردا نغد الفرادة نغد إدخط تشاكات تموني تشاكات يسمون غوادا الربيعات وين ما قارنين التمون سخرنا الربيعات ني غيدا غادي سني تموني المول بنسير اريت سخار اراسني سخار كلو مدران اراسني شورا اراسني يسليلي جواين نص نقدر يشري دي جهاد نص نغدي هدوم نص ني غي يصبر اي ناس كيف كان اري حصا بنادم اللي ميطمز ونلينز اينما يسفلد ني غا سيدي غيدغيلا أغيبدا والبنسير راكني غاشكو 56 58 قدرش راكني تيزيان راه تكقر 59 نغد تيمي إفض تزا تيماد تسمو مراود تزا ضيفض تزا تيماد تصدي مراو غير 1959 دا 1960 غير غاكودان ارتدون الروايس شكون تبدا نغيا المكان اللي سنير
ارتيلين ارتميكيرنا غماس جامع الفنا ارفتونس تاس القريعة في الدار البيضاء ارتدونس توكزن غمنا وتلا البلايص تلا القهوة سيدي بولاوقات ارستين القهوة الحسين مراكش تيليات القهوة نسي حماد والدار البيضاء تيلي القهوة لارغو خسلا اني غيد ستين يميقرو البنسير دار البيضاء ولا موراك ولا كلو تنداغ فتانا شكون سخرنا كليسني كان غيد يا يمالاس نغد يا يمالاس ما تنس تغرم تيرنين غد المدينة تيرنين كان يقدزن ولا نتني لا سواق أقدزاد غواد أقدزاد غواد أضواء الموضعات صغاد نغدا دوارات صغاد أرسخرن كليسني تمدون ني غيلين الدار البيضاء من الدار البيضاء يميقرقيس غاكودان سيركالطوف 61 يويت سلالمان مونتا ديال التربيات مرواش واللي دارت لا واللي دار لا الباسبور نتنرسنا كنغار لي سي باسي اريت كان انت يكان الرئيس انت يكان المسؤول انت تكان المسؤول في الفرقه يجات يقلين مولاي موح الفزات اللي زغنا حي المحيط غرباط غتيموت حتى انت رحم ربي في التسعينات داور غدي سنكين مولاي موح الفزات ني غنتا تيوين سيركالطوف سلالمان سويسرا فرنسا غاكودان يسجل مناو تواصل فرنسا إلا قيسنا عمارة باريس الرئيس المشهور محمد دمسيري ما تقيسينا لنا تقيس الرئيس مولاي عبد الله كويجان نيغ لي غديوري 63 64 يسجلي يوري كافون تيوريقين لي غير نتا ديقلين ماشي ديقلين لحسن الزنيت ديقلين بوسلامة زلدن ديقلين أحمد زكي تقلينت نجمة تهيت تقلينت مينا تاتيكيت نيغ مينا تاتيكيت تموت غير تيقرايا اللي كي مين تانوت شهر جوج هاد سقسا غنا تموت ولي ما طلق تموت دانا غدا دينين نيغ غاكودانا يسجل ختين يسجل سات توريقين تالي غينا تلك والانو غوح واش تيدارمخ تيبدل تتمين تلا غود ليس لي زوارني سكرت محمد مستوي يساول قشطة يوالون فرانسيس تالي غاسينا تيبارتي لامي زور وحار المحال ونباد لاطي تيدا العقل لاحيات جو كومبرون با لاراب ايوا ما سيتني تيغاس نغراسي جاد عشات نغر قوال يغاس نغرا مادام تنيا غنعام يغاس نغي كاديك شنا ماتات الناخ يلا هات البيرو ديك فوكو غنسمحاك يلا هات البيرو ديك فوكو تنسمحاك عفوا ناقيس يغاس الناس يغاسنا غصاد الخميسايات تناك غصاد فوندرو دي تراراك قوال المهم تقوت يساول كيس فيركاز نتمغارين يسمياس العيالات والرجال حتى مغارين يقوت واول نتو كنت المهم اختي لي زوار نض الله تاع الحباب اختار لي الله تاع الحباب يستبعياس أولا ربي داسنا كان الحسن كانت قوز كانت 7 9 تيلي اختار لي غينا داك داكور ثلاثة يا صغار نتا ما وقول يغاكا كل حمان غري ربي يا طيب طمورا كنت الحصيل اختغلا غيبدرا وكا نيغ تلا درشات العلاقة ديال تزدايت باه رايدوسن دي حاحان معنى داغ لأن ريت تقلاد أمورك شكون حاحان لان داغيس
كراين مغورن تيزي لي غير موراك الحاج جاوزنو داغاس الحاج الحسن بوسطاسيون بيفرقان الحاج بيفرقان كلو غي كان يدلي إن مغورني هاهان كي نولي دار لاباس غي هاهان يهزو دارت موراك غانا في دارتني يهزو البنسير يهزو وليت يهزو البنسير دار ولي نتبعني نغوي رغم ان البنسير راتني بعض طوالا ديسني تبساط غماس ومرقز زود اختلي غينا يغنك شاولي غارس العقل واش ديك تنظري اختر دار واش ني غاسو ريد ريخت نتسلك نخش المحل نفلط غير لي غمون واش الناس نقصد الله بلا يغفلنا غنيت وكان نقصد بالحق هان الغربي في كايقص ربي بويا دورك فوليري واش نتنتي نتمناد الجهه انه كان حاحنا غايصاد يعني كسانا مين تشوتو لك كيجي فرد حتى دار بدا صاد صاغل وجا سلمى ماس محمد كوناض ستيني غارو البنسيره تحملت وين ركنيكات وكان انت دارسي وانا دارسي التوختو مارك رازولك شمو ماركنس تسول نفسر كل تم ديز في التيسكر اني اختي دي سجلت نت 64 كانت سات 64 يبدو المدينة تيستبياس يسجل بوسالم يسجلتو محضار يسجل تيختانو محضار لحطاك ني غدوة خرا ديد مروغ قليدي وراد في الغيمي وحدو تدا من زوقي إيقا التحريح اللي غيقا الصويريتي مسيدي فضل نيغ لانت وكان نتا أداغ الكافة غارسان شكاد اللي راغ تقبل اليوتيوب شكو ندمراوت نتو سدات ياسين نمراوت يودا أرتي زيادني أرتي سديت يادني تنميرت